شتاء عام 1901. سوسة، إيران. تحت شمس كانون الأول الشاحبة، المنقب الفرنسي جاك دي مورغان يراقب عماله وهم يحفرون في أنقاض ما كان يوما عاصمة عيلام القديمة. أسابيع من العمل المضني لم تسفر إلا عن شظايا وحطام. فجأة ارتطم المعول بشيء صلب لا يشبه الحجارة العادية. أزاحوا التراب بأيد مرتجفة، فبدأ يظهر حجر أسود من البازلت ناعم الملمس، طوله يزيد على المترين، مكسور إلى 3 قطع. حين نظر دي مورغان إلى قمة المسلة، رأى نقشا لرجل واقف أمام إله جالس على عرش، وتحت النقش انتظمت آلاف الرموز المسمارية في صفوف محكمة لا نهاية لها. رفعوه من رقاده الذي دام 3000 عام. لم يكن يعلم بعد أنه يحمل بين يديه أكمل مجموعة قوانين عرفتها البشرية. أرسلت المسلة إلى باريس، رممت، وحين فك العلماء رموزها صمتوا. كانت المسلة تنطق باسم ملك لم يسمعوا صوته منذ أن انطفأت شمس بابل. هذا هو حمورابي، الرجل الذي حول الفوضى إلى نظام والقوة الغاشمة إلى قانون. قبل 4000 عام تقريبا وقف هذا الرجل ليتسلم صولجان الحكم في بابل، وهو لا يملك سوى مدينة صغيرة ورؤية عظيمة. فكيف حول تلك المدينة إلى إمبراطورية امتدت من الخليج إلى جبال زاغروس؟ وكيف كتب قوانين لا تزال تدرس في كليات القانون حتى اليوم؟ وكيف وصل هذا الحجر البابلي إلى قلب عيلام؟ والسؤال الأهم، هل كان حمورابي رسول العدالة أم أنه استخدم العدالة قناعا لطموح لا يعرف الحدود؟ عام 1810 قبل الميلاد. في تلك الحقبة لم تكن بابل تلك المدينة العظيمة التي عرفها التاريخ لاحقا. كانت مدينة صغيرة على ضفاف الفرات، تحكمها سلالة من الأموريين، وتحيط بها ممالك أقوى منها في كل جهة. في الشمال كانت آشور تنمو تحت حكم شمشي أدد الأول، الذي بنى إمبراطورية واسعة امتدت من ماري إلى جبال زاغروس. في الجنوب كانت لارسا بقيادة رمسين الأول تسيطر على معظم بلاد سومر القديمة. في الشرق كانت عيلام تلقي بظلالها على السهل، وفي الغرب كانت ماري بعدما ابتلعها شمشي أدد يحكمها ابنه يسمح أدد، بينما كان وريثها الشرعي زمري ليم يقبع في المنفى بمملكة يمخاض. في هذا العالم المزدحم بالطامعين ولد حمورابي ابن الملك سين موباليط. لم يكن أميرا في إمبراطورية عظيمة، بل كان وريث مملكة صغيرة محشورة بين عمالقة. عام 1792 قبل الميلاد كان سين موباليط ملك بابل يصارع المرض. جسده الذي قاد الجيوش يوما بات يخذله، وعيناه اللتان رأتا انتصارات صغيرة باتتا تغلقان على قلق عميق. لم يكن قلقه على نفسه، بل على ابنه الشاب حمورابي الذي سيرث عرشا محاطا بالأعداء من كل جانب. في تلك الأجواء المشحونة جلس حمورابي الشاب على عرش أبيه. لم يكن يملك جيشا عظيما ولا ثروات طائلة، كان يملك شيئا واحدا، صبرا لا ينفد، وذكاء يعرف متى يضرب ومتى ينتظر. ل30 عاما كاملة لم يحرك حمورابي ساكنا، راقب وانتظر وبنى. بنى المعابد وحفر القنوات ورمم الأسوار، تحالف مع هذا ضد ذاك، ثم انقلب على هذا مع ذاك. كان يلعب لعبة طويلة النفس، بينما الآخرون يتصارعون وينهكون أنفسهم. ولكن من يعرف حمورابي يعرف أن صمته لم يكن سلاما، كان صمت بركان قبل الثوران. ل30 عاما ارتدى حمورابي قناع الملك الوديع. لم يكن ذلك القناع ضعفا، بل كان أذكى أسلحته. ففي زمن كان الملوك فيه يستعجلون المجد ويسوقون جيوشهم إلى الحروب طلبا لانتصار سريع، اختار حمورابي أن يفعل عكس الجميع تماما. اختار أن ينتظر. حفر القنوات حتى غطت مياه الفرات كامل السهل الرسوبي، فأينعت الحقول وامتلأت المخازن. رمم المعابد في نيبور وأور، فرضي عنه الكهنة. عزز أسوار مدينته حجرا فوق حجر، وأعاد بناء اقتصاد بلاده، حتى صارت بابل سوقا يقصدها التجار من كل حدب. وفي الخارج
كان ينسج شبكة من الحرير والسم معا. حافظ على علاقات دبلوماسية حذرة مع شمشي أددة ملك آشور الأقوى. تحالف مع زمري ليم ملك ماري، وتبادل معه رسائل المودة التي حفظت في أرشيف ماري حتى يومنا هذا. بل تحالف مع رمسن ملك لارسا، وهو يعلم في قرارة نفسه أن هذا الرجل سيكون آخر من يواجهه. كان حمورابي قد أدرك حقيقة يجهلها معظم الحكام، أن الزمن نفسه حليف لمن يحسن الانتظار. فكل عام يمر يشيخ فيه خصم ويضعف فيه عرش، وتتبدل موازين القوة دون أن تراق قطرة دم. ثم بدأت الإشارات الأولى تلوح في الأفق. في نحو عام 1776 قبل الميلاد مات شمشي أدد عملاق الشمال، وما إن أغمضت عيناه حتى تصدعت إمبراطوريته بين أبنائه الضعفاء. مرت 13 عاما أخرى شهدت فيها موازين القوة مزيدا من الميل. شاخ رمسن في الجنوب، واستعاد زمري ليم عرشه المسلوب في ماري، لكنه ظل منشغلا بترميم مملكة مزقتها عقود الاحتلال. تلفت حمورابي حوله، فرأى العمالقة الذين حاصروه يتهاوون واحدا تلو الآخر، بينما هو الصبور الصامت يقف في ذروة قوته. كان قد بلغ 50، أمضى نصف عمره في الظل. حان وقت الخروج إلى النور، لكن القدر شاء أن تأتي الضربة الأولى لا من سيف حمورابي، بل من عدو لم يحسب له أحد حسابا. في نحو عام 1764 قبل الميلاد انفجرت السماء فوق السهل. هبطت جيوش عيلام من الشرق كالجراد الأسود، سحقت مملكة إشنون القوية في طريقها، ثم واصلت زحفها نحو بابل. بدا الموقف ميؤوسا منه، فمن يصمد أمام عيلام؟ استنجد حمورابي بحليفه زمري ليم، فجاءت جيوش ماري تعبر الفرات نحوه. التقى الجيشان بالعيلاميين في معركة ضارية، خرج منها حمورابي منتصرا لأول مرة انتصارا عسكريا كبيرا. رجل أمضى عمره ينتظر ذاق طعم النصر أخيرا، فأدرك أن زمن الانتظار قد انتهى. لكن هذا النصر كشف له خيانة مبيتة، فقد اكتشف حمورابي أن رمسن ملك لارسا كان في تحالف سري مع عيلام التي جاء ليقاتلها. لم يصرخ، لم يظهر غضبه، ابتسم فحسب، لأن الخائن قد منحه للتو الذريعة التي كان يبحث عنها منذ 30 عاما. في عام 1763 قبل الميلاد ساق حمورابي جيشه نحو لارسا وأطبق عليها الحصار، وهنا أخرج سلاحه الأمضى، سلاحا ورثه عن أبيه لكنه أتقنه كما لم يتقنه أحد قبله: الماء. حول مجاري الأنهار عن المدينة، قطع عنها شريان الحياة، ثم انتظر كعادته. عطشت لارسا، ذبلت حقولها الخضراء حتى صارت رمادا، جفت آبارها، تعالت صرخات أهلها من وراء الأسوار العالية. دام الحصار 6 أشهر كاملة، والمدينة تذوي ببطء كزهرة اقتلعت من جذرها. وحين بلغ أهلها حافة الموت، أطلق حمورابي المياه المحبوسة دفعة واحدة. اندفع الطوفان الغاضب نحو الأسوار المتصدعة، فقوض أساساتها وابتلع دفاعاتها. ثم دخل الجيش البابلي من الثغرات، سقطت لارسا، وسيق رمسن الملك الشيخ الذي حكم 60 عاما كاملة إلى بابل أسيرا ذليلا، بعد أن كان سيد الجنوب بلا منازع. بسقوط لارسا صار جنوب بلاد الرافدين كله بيد حمورابي. أوروكو ونيبورو وأورو سلة غذاء العالم القديم كلها انحنت لبابل. لكن حمورابي لم يكتفي، لم يبق سوى هدف واحد، مملكة واحدة تقف بينه وبين حلمه، مملكة الرجل الذي أنقذه من عيلام قبل أعوام قليلة، مملكة صديقه زمري ليم. كان زمري ليم أقرب حلفاء حمورابي، بل أقرب ما يكون إلى صديق. قاتلا معا ضد عيلام كتفا إلى كتف، تبادل الرسائل والهدايا، وأرسل زمري ليم جواسيسه إلى بابل ليراقبوا أعداء حمورابي ويوافوه بأخبارهم أولا بأول. وهنا تكمن واحدة من أعجب مفارقات التاريخ، فمعظم ما نعرفه اليوم عن حمورابي لم يصلنا من بابل بل من أرشيف ماري.
من رسائل جواسيس زمري ليم أنفسهم. أولئك الرجال الذين راقبوا صديق ملكهم عن كثب كانوا يدونون دون أن يدروا فصول نهايتهم هم في عام 1761 قبل الميلاد، وبلا سابق إنذار انقض حمورابي على ماري. لا نعرف السبب الحقيقي حتى اليوم. يقول بعض المؤرخين إنه نزاع على حقوق المياه، ذلك السلاح الذي عشقه حمورابي، ويقول آخرون إنه الطمع في موقع ماري على مفترق طرق التجارة القديمة. وربما كان الأمر أبسط وأقسى، أن حمورابي أراد أن تبقى بابل وحدها سيدة العالم، ولا مكان في عالمه لصديق قوي. سقطت ماري، واختفى زمري ليم من صفحات التاريخ في تلك السنة بالذات. لا نعرف أقتل في المعركة أم أعدم بعدها، لكن صمت السجلات عنه أبلغ من أي كلمة. في البداية أبقى حمورابي على المدينة قائمة، كما فعل بغيرها من المدن المهزومة، لكن بعد عامين تجرأت ماري على ما لم تجرؤ عليه مدينة أخرى. تمردت على الحكم البابلي، فجاء رد حمورابي هذه المرة نهائيا لا رجعة فيه. لقد محى ماري من الوجود، أحرق قصرها، هدم أسوارها، سواها بالأرض، وهذا ما لم يفعله بغيرها. فهو الذي احتل المدن الأخرى فأعاد بناءها وضمها إلى إمبراطوريته بعناية فائقة. فلماذا أفنى ماري وحدها؟ ربما كان التمرد وحده كافيا ليشعل غضبه، وربما أراد أيضا أن يمحو كل أثر لصداقة صارت عبئا على ضميره، وربما خشي أن تبقى ماري رمزا للتمرد يلهم الآخرين، أو ربما كان يعلم أن أرشيفها الطيني يحتفظ بأسرار لا يريدها أن ترى النور أبدا. لكن المفارقة الكبرى أن الأرشيف نجا، فالنار التي التهمت القصر شوت آلاف الألواح الطينية فأحالتها إلى فخار صلب لا يبلى، ودفنتها الرمال 4000 عام، لتخرج أخيرا وتروي للعالم قصة ملك خان صديقه. بحلول أواخر عهده صار حمورابي سيد بلاد الرافدين بلا منازع، من الخليج جنوبا إلى جبال زاغروس شرقا. لأول مرة منذ سرجون الأكدي انقادت السهول كلها لملك واحد، لكن الفاتح العظيم كان يعلم حقيقة مرة، أن السيف يفتح المدن لكنه لا يحكم القلوب. السيف يخضع الأجساد، فما الذي يخضع العقول؟ هنا قرر حمورابي أن يفعل شيئا لم يفعله ملك قبله بهذا الإتقان. قرر أن ينقش العدالة على الحجر. في السنوات الأخيرة من حكمه جلس حمورابي في قصره ونظر إلى إمبراطوريته الشاسعة، فرأى فيها شقوقا خفية. كل مدينة من مدنه كانت تحمل تقاليدها الخاصة، لكل معبد كهنته وامتيازاتهم، ولكل قاض مزاجه وأهواؤه. كانت كل مدينة أشبه بمملكة صغيرة داخل الإمبراطورية الكبرى. وكان حمورابي يعلم أن ما يجمعه السيف اليوم قد يبعثره الاختلاف غدا، فقرر أن يوحد القانون، أن يجعله واحدا للجميع، مرئيا لا يخفى، منقوشا في حجر لا يستطيع كاهن أن يزوره، ولا قاض أن يتحايل عليه. أمر بأن يختار حجر من البازلت الأسود الصلب، ذلك الحجر العنيد الذي يصعب نحته لكنه يتحدى القرون. ارتفع أكثر من 2.25 متر، ثقيلا كالجبل، أسود كالليل. انكب عليه الكتبة شهورا ينقشون 82 و200 مادة قانونية تحكم الحياة بأسرها: التجارة والزواج، الميراث والزراعة، الجريمة والعقاب، حقوق الأطباء والبنائين والملاحين والعبيد. وفي أعلى المسلة نقشوا صورة لن ينساها التاريخ: رجل مهيب ذو لحية طويلة يقف باحترام أمام إله جالس على عرشه، يمد الإله يده إليه، وفيها صولجان وحلقة قياس، رمز السلطة والعدل. الرجل هو حمورابي، والإله هو شمش، إله الشمس والعدالة. كانت الرسالة التي أرادها حمورابي واضحة كالشمس التي يمثلها الإله: لست أنا من يشرع هذه القوانين، بل الإله. أنا مجرد ناقل أمين لكلمته، من يعصي القانون يعصي السماء. وفي مقدمة المسلة خاطب حمورابي شعبه بكلمات ما زالت تقرأ حتى اليوم بعد 4000 عام. قال: إن الآلهة بعثته ليقيم العدل في الأرض، وليقضي على الشرير والأثيم،
وليمنع القوي من ظلم الضعيف. كان يعرف تماما ما يصنع، لم يكن ينحت حجرا، بل كان يبني ذاكرة. كان يعلم أن الأجساد تفنى والممالك تنهار والجيوش تهزم، لكن الحرف المنقوش في الصخر ينجو من كل ذلك. لكن ماذا كان مكتوبا على تلك المسلة؟ هل كانت عدالة كما وعد شعبه؟ أم كانت وجها آخر للسلطة ارتدت قناع العدل؟ لم يكن قانون حمورابي أول قانون في التاريخ، فقد سبقه بنحو 3 قرون قانون الملك أورنمو، ثم قانون لبتعشتار. لكن قانون حمورابي كان الأكمل والأشمل والأطول عمرا. كان القانون الذي رآه العالم كله وحفظه التاريخ. قسم حمورابي المجتمع إلى 3 طبقات: الأويلوم وهم الأحرار الأشراف، المشكنوم وهم عامة الناس من صغار الملاك والحرفيين، ثم الوردوم وهم العبيد، لكل طبقة حقوقها ولكل طبقة عقوباتها. وفي القانون قواعد تذهل بدقتها حتى اليوم. إذا بنى بناء بيتا فانهار وقتل صاحبه قتل البناء، وإذا قتل الانهيار ابن صاحب البيت قتل ابن البناء. إذا سرق أحد ثورا من المعبد رد 30 ضعفا، وإذا اتهم رجل آخر زورا بجريمة ولم يثبتها نال هو عقوبة تلك الجريمة. وفيه قانونه الأشهر الذي عبر آلاف السنين ودخل في نصوص الشرائع الكبرى من بعده بصيغ مختلفة: العين بالعين، والسن بالسن، والكسر بالكسر. يبدو القانون في ظاهره قاسيا موحشا، لكن الحقيقة أعمق من ذلك بكثير. ففي زمن كانت فيه ثارات القبائل تبيد عشائر بأكملها انتقاما لجرح واحد، جاء قانون حمورابي ليضع سقفا للعقوبة. لا يجوز أن يقتل 10 ثأرا لقتيل واحد، عين واحدة بعين، لا مذبحة كاملة. كان القانون في جوهره محاولة لكبح جنون الانتقام، بل إن فيه حماية مدهشة للضعيف. فالمرأة كان لها حق الطلاق إن أساء زوجها معاملتها، والأرملة كان لها نصيب مصون من ميراث زوجها، واليتيم كان له في القانون حما، والأجير كان له أجر محدد لا يجوز أن ينقص. لكن وسط كل هذا النور كان هناك ظل صارخ، فالعدالة لم تكن واحدة للجميع. إذا فقأ أويلوم عين أويلوم مثله فقئت عينه، لكن إذا فقأ عين رجل من العامة دفع مالا فحسب، وإذا فقأ عين عبد دفع نصف ثمنه لصاحبه، كأنه كسر إناء لا كأنه أعمى إنسانا. وحتى أجر الطبيب كان يتبع الطبقة: 10 قطع من الفضة لعلاج الثري، و5 لعلاج الفقير، و2 لعلاج العبد. لم تكن قيمة الإنسان في بابل مطلقة، بل كانت تقاس بموقعه في السلم. وهنا يقف التاريخ حائرا أمام سؤال لا إجابة قاطعة له: هل كان حمورابي عادلا حقا، أم أنه صاغ نسخته الخاصة من العدالة، تلك التي تخدم استقرار عرشه أكثر مما تخدم المظلوم؟ مهما تكن الإجابة، بقيت المسلة منتصبة في معبد الإله شمش في سبار، شاهدة على أول محاولة منظمة في التاريخ لكتابة العدالة بلغة الحجر. لكن حمورابي الذي هزم كل ملوك عصره كان على موعد مع خصم واحد لا يهزمه سيف ولا يوقفه سد ولا ترهبه لعنة: الزمن. وراء الملك الفاتح والمشرع المهيب كان هناك رجل من لحم ودم، ولحسن حظنا ترك لنا هذا الرجل صوته. فقد نجت من عوادي الزمن عشرات الرسائل التي كتبها حمورابي بيده أو أملاها على كتبته، وهي لا تكشف عن فاتح يخطط للحروب، بل عن مدير دقيق يغرق في تفاصيل مملكته. في إحداها يفصل في نزاع تافه على قطيع ماشية، وفي أخرى وهذه أعجبها يأمر بتعديل التقويم وإضافة شهر كامل إلى السنة، لأن الأشهر لم تعد تتطابق مع الفصول. ملك يوحد بلاد الرافدين بيد ويصلح الزمن نفسه باليد الأخرى. لم يكن حمورابي عظيما لأنه فتح المدن فحسب، بل لأنه أمسك بكل خيط في نسيج مملكته. لم يفوض ولم يغفل ولم يترك شيئا للصدفة، لكنه دون أن يدري ارتكب خطأ واحدا قاتلا. فحين سحق مملكة إشنونا في الشمال الشرقي ومحاها،
هدم بيده جداراً كان يحمي بابل من قبائل الجبال. كانت إشنونة هي السد الذي يحبس عن السهل موجات الكاشيين والأقوام القادمة من الشرق، وبزوالها صار الطريق إلى بابل مفتوحاً على مصراعيه. لكن ثمن هذا الخطأ لم يكن مقدراً له أن يدفعه هو، بل أحفاده من بعده. في عام 1750 قبل الميلاد مات حمورابي. لا نعرف كيف مات ولا أين دفن، لا قبر يحمل اسمه ولا شاهدة تروي رحيله. كأن الأرض التي أخضعها ابتلعته في صمت. ورث ابنه سمسوئيلون العرش، فوجد نفسه على قمة صعدها أبوه بشق الأنفس طوال 40 عاماً. لكن القمم لا تورث كما تورث القصور، بل تغزى كل يوم من جديد، ومن لا يملك سيف أبيه يسقط. فالمدن التي أخضعها حمورابي تذكرت فجأة طعم الحرية. في الجنوب أعلنت سلالة القطر البحري تمردها، وفي الشرق تحركت القبائل الكاشية عبر الثغرة التي تركها زوال إشنونة، وفي الشمال نهض الآشوريون من جديد. حارب سمسوئيلون طوال حياته ليحافظ على ميراث أبيه، لكنه كان يحرث في الماء. كل نصر يحققه يتبعه تمرد جديد. ثم جاءت الضربة القاضية. في عام 1595 قبل الميلاد هبط الحيثيون من هضاب الأناضول كالصاعقة، اقتحموا بابل ونهبوها وأحرقوها، ثم انسحبوا وتركوها غنيمة للكاشيين الذين حكموها قرونا طويلة. اختفت السلالة الأمورية من التاريخ إلى الأبد. تبخرت الإمبراطورية واندثرت الجيوش وتحولت القصور إلى ركام، وحتى الاسم العظيم حمورابي صار همسا في ذاكرة الأجيال، ثم صمتا كاملا. كل شيء بناه ضاع، كل شيء إلا حجرا أسود واحدا. فقد بقيت المسلة واقفة وسط الخراب، صامتة منتظرة. لم تكن تعلم أن رحلتها الحقيقية لم تبدأ بعد. بعد وفاة حمورابي ب6 قرون، وفي نحو عام 1158 قبل الميلاد، اجتاح الملك العيلامي شوتروكناخونت بلاد بابل. أراد أن يخلد اسمه، فجمع كنوز بلاد الرافدين ونقلها إلى عاصمته سوسة. وكان من بين ما حمله مسلة حمورابي. اقتلعت المسلة من معبد شمش بمدينة سبار بعد أن ظلت منتصبة هناك أكثر من 6 قرون، وعبرت السهول نحو سوسة، المدينة التي سترقد في ترابها 3000 عام. يروى أن شوتروكناخونت أراد أن ينقش اسمه على المسلة مكان اسم حمورابي، بل إنه أزال بعض السطور استعدادا لذلك، لكنه توقف ولم يكمل. ربما عاجله الموت، وربما أدرك في لحظة وعي نادرة أن هذا الحجر ليس ملكا له ولن يكون. ومرت القرون كأنها أمواج، سقطت عيلام وتعاقبت فوق تلك الأرض الإمبراطوريات، من الفرس إلى الإغريق بعد الإسكندر، إلى العرب ومن جاء بعدهم. وفي كل مرة كانت المسلة تغوص أعمق تحت الرمل وتنسى أكثر. 3000 عام من التاريخ الهادر تمر فوقها، والحجر نائم في صمته الأسود، حتى جاءت تلك الليلة الباردة من كانون الأول عام 1901، حين ارتطم معول عمال دي مورغان بالحجر الذي غير فهمنا للتاريخ. نقلت المسلة إلى باريس ووضعت في متحف اللوفر، وحين فك العلماء رموزها اكتشفوا ما هو أعجب من المسلة نفسها. فكثير من قوانين حمورابي كانت تشبه بشكل مذهل شرائع ظهرت بعده بقرون، حتى تساءل بعض الباحثين: هل هناك جذر قديم مشترك يربط بين قانون بابل والشرائع الكبرى التي أتت بعده؟ أم أن العقل البشري أينما وجد يصل إلى المبادئ نفسها، لأن العدالة في جوهرها واحدة؟ واليوم لا تقف مسلة حمورابي في اللوفر وحدها، ففي مبنى المحكمة العليا في الولايات المتحدة نحت وجه حمورابي على الرخام بين وجوه أعظم مشرعي التاريخ، شاهدا على أن إرث ذلك الملك البابلي قد تجاوز حدود الزمان والمكان.
وقف حمورابي يوما أمام مسلته ينظر إلى آلاف الأسطر المنقوشة بعناية ويحلم بأنها ستحكم العالم إلى الأبد. لم يكن يعلم أن إمبراطوريته ستسقط بعد أجيال قليلة، ولم يكن يتخيل أن مسلته ستنهب وتدفن آلاف السنين، لكنه كان يعلم شيئا واحدا، أن البشر بحاجة إلى قانون. القانون الذي كتبه لم يكن مثاليا، كان يفرق بين الغني والفقير، بين الحر والعبد، بين الرجل والمرأة. كان ابن زمانه بكل تناقضات ذلك الزمان، لكنه كان خطوة أولى، خطوة نحو فكرة ثورية مفادها أن القوة وحدها لا تكفي، وأن الحاكم مسؤول أمام شيء أكبر من سيفه. المفارقة العظمى أن حمورابي الفاتح الذي سد الأنهار وأغرق المدن وخان الحلفاء هو نفسه حمورابي الذي كتب: لأمنع القوي من ظلم الضعيف. ربما كان يؤمن بما كتب، وربما كان القانون مجرد أداة للسيطرة. الحقيقة على الأرجح بينهما، كان رجلا يجمع بين الطموح والمبدأ، بين القسوة والرحمة، بين الذكاء والغرور. واليوم تقف مسلة حمورابي في متحف اللوفر صامتة كما كانت قبل 4000 عام. لم تعد تحكم مملكة، ولم يعد يخشاها أحد، لكن كل من يقف أمامها يقرأ السؤال نفسه، السؤال الذي لم تستطع الحضارة أن تجيب عنه حتى الآن: هل يكفي أن نكتب العدالة، أم يجب أولا أن نتعلم كيف نعيشها؟ إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، كما يمكنك الاطلاع على جميع المصادر والمراجع المستخدمة في هذا الفيديو من الروابط الموجودة أسفل الوصف.